وش عاد لو بكتب من الشعر وش عاد؟ بعض الشعر يتعبك حضرة جنابه، اللي يطلع من تجربة ضيم وساد، الشاعر إحساسه يقود الكتابة. يالله. وبعض الغياب يورث آلام وإنكاد، لغاب من تغليه وقت غياب، بجيتي وكانت شوفتك خير وعياد، يكفي قلبتي كل ضيقة رحابة، ورحتي ولا هي روحت فراق وعناد، وشون بوصفها غموض وغرابة، منتي مجرد معرفة كنتي إضماد، زرتيني في عز الألم والإصابة، وانتي دول غربة من بلاد لبلاد، من يعرفك ينسى الحزن والكآبة، قبلك وأقول الزين واجد ويزداد، وبعدك جميع الناس عندي تشابه. يا سلام، صح لسانك يا أبو سالم.